هنا أرض العز، هنا حصن عزان. الحصن هذا له كثير، شلوا لهم أيام. وهذه المنطقة كلها تلقى حبيش. يفوز بأعلى مرتفع بحيث يطل على 3 مديريات. ونحن في طريقنا إلى حصن عزان استوقفنا هذا المكان الجميل والذي صورناه لكم العام الماضي، حصن يفوز الغفلة. تابعوا الحلقة السابقة، بحط لكم الرابط في الوصف. ومن أقوى الحصون في اليمن حصن يفوز الغفلة. وحاليا متجهين إلى حصن عزان في حبيش، المطل والمقابل إلى حصن يفوز. الآن احنا في منطقة الفراعي حبيش، جنب إدارة الحزب، لكن نلقى حبيش. وهذه المنطقة كلها تلقى حبيش. الناحية ظلمة. مو تزرعوا هنا بالمنطقة هذه؟ المنطقة هذه نزرع الذرة، الشام، الدف، الغرب، الدبة، الكيش، كله موجود عندنا. حاليا ما زلنا في منتصف الطريق ونحن ذاهبون إلى حصن عزان. المسافة للأمانة حوالي 2 ساعة من محافظة إب، والطريق وعر نوعا ما، ولكن إن شاء الله بنصعد إلى الأعلى. حاليا إحنا بنصعد، وكلما مشينا وارتفعنا قليل كلما شفنا قرى العدين وحزم العدين كلها في الأسفل. والأيام هذه بدأت الخضرة وبدأ موسم الأمطار، فما شاء الله تبارك الله على أجواء جميلة. وما زلنا في نهاية شهر 6، يعني كيف بيكون الأجواء بعد شهرين؟ بتكون أجمل من الآن بكثير. وحاليا وصلنا إلى حصن عزان، ولكن غلطنا بالطريق، جينا للحصن من الخلف، وما فيش طريق للحصن هذا إلا من طريق واحدة من بداية القرية. فحاليا بنفطر بهذا المكان الجميل علشان شفنا شوية ظلال، وبنرجع إن شاء الله أدراجنا إلى بداية القرية ونصعد إلى حصن عزان هنا في حبيش. صراحة الحصن ما حد يقدر يطلعه من أي مكان، وهذا غلطنا الوحيد، فبنعود إن شاء الله إلى بداية القرية. الله يحييك. أنا قريب. العافية والله. مشينا عند الدرج. علم الحج والقع. شكرا معي. كم قلبي لقيت احنا وانت؟ والله شكرا، فرصة سعيدة. الله يعافيك. الله يعافيك. وقبل لا نصعد الحصن لا تنسى ما تشترك في القناة، اشترك الآن حالا وفعل زر الإشعارات. أنا أشاهد إنه عدد المشاهدات حلوة ولكن الاشتراكات قليلة جدا، ليش ما تشتركوا؟ وحاليا رجعنا إلى نقطة الصفر. الآن من هذا المكان بنصعد إلى حصن عزان. صراحة ما زلنا في منتصف الطريق وبدأنا نتعب. حصن عزان للأمانة صعب جدا وما زلنا في منتصف الطريق. وليش اسم عزان؟ اسم عزان مأخوذ من العزة والقوة والصلابة، فالأسماء هذه كان لها دلائل كثيرة. يقال في اللغة إن العزن هي الشدة والصلابة، وعزان ترتبط بالقوة والصلابة والامتناع. شوفوا يا جماعة، شفنا هذا المكان الجميل في منتصف الطريق
إلى حصن عزان، صلبة جميلة جدا وخضراء. اليوم بنستمتع في هذا المكان. طيب من وين ننزل؟ النزول من هناك. يا سلام. صراحة مكان عالمي جدا جدا. وهنا حصن عزان أمامكم بالشاشة، شوفوا وين. يا سلام، والمكان الجميل أعجبني جدا. يا شباب عندكم كرة نلعب؟ ولكن الشيء الحلو أنه وجدنا هذه الصلبة الكبيرة والرائعة جدا، والمطلة على هذه الوديان والجبال والسهول. ما شاء الله تبارك الله. ولكن صراحة جميل جدا. هذا هو الحصن اللي جينا اليوم علشانه. هذا هو. تشتهر مدينة إب بالكثير من الحصون والقلاع القديمة والمعالم التاريخية التي تشكلت امتدادا للحضارات اليمن القديم. وفي المنطقة اللي نصورها اليوم هناك عدة حصون، من ضمنها حصن يفوز اللي صورناها العام الماضي، وحصن عزان اللي بنصوره اليوم. يسموه أحيانا عزان بكسر العين، ونحن نسميه عزان. وأيضا حصن المناخي، وحصن زهقان، وحصن أكن، والذي يطلق عليه حصن دار أكن. خلونا نوصل الفيديو هذا 5000 لايك. لو ملاحظين حاليا نحن في أعلى حصن عزان، وعلى اليمين تلاحظوا جبل نهرة. شوفوا الفرق الشاسع بين ارتفاع جبل نهرة وحصن عزان الذي نحن الآن فيه. للمعلومة جبل نهرة هذا واحد من أعلى الجبال في منطقة حبيش، ويعتبر من أعلى الجبال في محافظة إب بارتفاع شاهق جدا جدا. وأيضا نحن صورناه قبل سنتين، بحط لكم رابط الحلقة أسفل الوصف. ولكن شوفوا الارتفاع، النسبة والتناسب بين حصن عزان وجبل نهرة. وهذا ايش؟ الظاهر انه مسجد صغير. وأنا أبحث عن حصن عزان وجدت أكثر من 8 حصون تحمل نفس الاسم. أولاً حصن عزان في وادي ظهر مديرية همدان في صنعاء، وأيضاً حصن عزان الشهير في حجة، وأيضاً حصن عزان في صفان حراز، وأيضاً يوجد في المحويت. وآخر شيء اكتشفته إنه يوجد حصن عزان في ريف إب المقاطن. وأيضاً أمس سمعت معلومة إنه يوجد نفس الاسم في تعز. تخيلوا، أكثر من 8 حصون تحمل نفس الاسم. أول مرة أحسد شخص على مكان، وهو صاحب الحصن هذا. شوفوا وين ساكن، يشوف المنظر تحته كامل 360 درجة. ما شاء الله تبارك الله. هذا لما واحد يقول حصن، هذا هو الحصن. وزمان كانوا يسموا الحصن اللي هو مخزن للحبوب أو مدفن للحبوب، يسموه حصون. هنا حيث تعانق الأرض السماء، تلتقي مديرية حبيش بمديرية العدين، حيث يقف حصن عزان شامخا بينهما كمنارة شامخة، وحارس أمين لا ينام، متربعا في قلب أهم حصون حمير بلاد الكلاع التاريخية. هذا الحصن ليس مجرد بناء حجري، بل هو حلقة الوصل النابضة في شواهد التاريخ العظيمة، من مصنعة أحاضة إلى حصن الخضراء وحصن يفوز. وكأن أجدادنا الحميريين قد رسموا به ومن خلاله منظومة دفاعية متكاملة لا تقهر. ومع دخول الأتراك اليمن برز اسم هذا الحصن مجددا في طيات الكتب. ففي حوريات النعمي التهامية عرف الحصن باسم قلعة سنان بن سنان، نسبة إلى سكانه في ذلك الوقت من مشائخ آل سنان العواضي. فحصن عزان ليس أطلالا صامتة، بل بيوتا مأهولة تنبض بالحياة حتى يومنا هذا، في صورة يمنية نادرة تمتزج فيها عراقة التاريخ بصمود الإنسان اليمني
وبقائه عبر القرون سيدا للمكان. عندي سؤال وأمنية، ماذا لو تم الاهتمام بهذه الحصون والقلاع مع وجود هذه الخضرة والمناظر الطبيعية الجميلة؟ وهذا هو مسجد الحصن، وهذه هي بركة المسجد. سلم لي على تلك الديار وأهلها، فالقوم قومي والديار دياري. الحصن هذا له قالوا كثير من وقت قائد بن أحمد، وكان حكومة وكان يأمر وكان ينهي وكان يعمل على الرعية، يطلعوا له كل شيء لعنده، شلوا لهم أيام وأحنا من الطلع الأخير. طبعا الحصن هذا يعتبر من أقدم الحصون، ولكن بالفترة الأخيرة تم تجديد وترميم هذا الحصن وتركيب له نوافذ، وتم طلاء الحصن من الخارج. تتميز مديرية حبيش بالجبال الشامخة التي تعتليها القلاع والحصون. إلى هنا وصلنا إلى ختام حلقة اليوم، أتمنى أنكم استمتعتم معنا في المشاهدة. لا تنسى الاشتراك في القناة ضروري جدا، وأشوفكم في حلقات قادمة. الأيام الجميلة قادمة، خليكم معنا.